بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أني مغلوب فانتصر. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أني مغلوب فانتصر. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أني مغلوب فانتصر. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أني مغلوب فانتصر. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أني مغلوب فانتصر. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم.
رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب أني مغلوب فانتصر رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب أني مغلوب فانتصر رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب أني مغلوب فانتصر رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب أني مغلوب فانتصر رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب أني مغلوب فانتصر رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب